وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. مدرستنا أحلى أيام عشنا فيها، مدرستنا أحلى ذكرى كنا فيها، مدرستنا أحلى أيام عشنا فيها، مدرستنا. احتضنت مدارس الهانوفيل طلبة وطالبات راغبين في العلم، كانوا يأتون إليها من كل مكان، وهم على يقين بكفاءة سير العملية التعليمية فيها. وانطلاقا من هذا ارتسمت فكرتنا في إنشاء صرح تعليمي نعزز من خلاله هذه المكانة العلمية، لتحمل مدارسنا بصمة مدارس الهانوفيل، اعتزازا وفخرا بما قدمناه. طموحنا في مدارسنا أن نضع بصمة متميزة في الوقت الراهن لمجتمعنا، وأن تكون مدارسنا من أقوى الصروح التعليمية، جاهدين وأملين في الله عز وجل التوفيق. التصوير ده في أول مدرسة اتعملت فيها، مدرسة ضوء واحد. الحقيقة الإنجاز الجميل اللي اتعمل، خرج آلاف من الطلبة سواء طب أو هندسة، وده كان إنجاز كبير قوي معظمهم. وعاوز أقول دي كانت البداية، وبإذن الله الخاتمة هي مدرسة النخبة. مدرسة النخبة دي يا جماعة بتضم أشهر وأفضل مدرسين ثانوي. أنا مش عاوز أذكر أسامي، ولكن مدرسين على أعلى مستوى. هدفنا كله ندخل طالب طب وهندسة إزاي، ندخل طالب اقتصاد وعلوم سياسية إزاي. فهدفنا كله إزاي نحقق نهضة تعليمية مش عاوز أقول في اسكندرية، لا، نهضة تعليمية في حي العجمي. لقد هيأت مدارسنا بيئة تعليمية احتضنت مرافق متعددة نفذت بأعلى المواصفات الإنشائية والتقنية. وهنا معمل الحاسب الآلي ليتفاعل الطالب مع معلمه لكسب مهارات وفنون الحاسب الآلي واستخداماته. حرصت إدارة مدارسنا على انتقاء كوادر تربوية ترعى الجيل وتخطط له، كما استقطبت كوكبة من المعلمين ذوي الخبرة والكفاءة في التخصصات العلمية والأدبية. الحقيقة أنا سعيد جدا بالنتائج الجميلة بتاعتنا السنة دي. حتى سيادة المحافظ محمد عبد الظاهر لما جه شكر المدرسة وشكر نتائجها، وكانت المدرسة الأولى في العجمي، فاحنا سعداء جدا بالنتائج دي. أنا اسمي ريم مسامي الدين، في سنة 6 ابتدائي، جبت 99.9، وكنت بذاكر بالورقة والقلم، كنت بنحل الامتحانات، ونصاحب مني كنت بوصل 6 إن هم يجدوا واجتهدوا ويذاكروا ويحلوا امتحانات كتير عشان ربنا يوفقهم. وأحب أشكر سيادة المحافظ عشان هو كرمنا وكرم سنة 6 ابتدائي كلها. أنا آية محمد حسن في مدرسة الهانوفيل الخاصة. بفضل الله عز وجل جبت 150 على مستوى الجمهورية، وبقيت الأولى الحمد لله. طبعا التفوق ده يعني فيه أسباب كتيرة جدا. أول حاجة المدرسة، إدارة المدرسة كانت ليها فضل كبير عشان نطلع الأولى. مدرستنا أحلى ذكرى كنا فيها. كانوا بينبهونا كتير عن أهمية المذاكرة يعني وعدم الغياب. برضو إدارة المدرسة والمدرسين يعني ما كانوش بيخلونا نحتاج لأي حاجة تانية، ولو كان بيقف معايا يسأل في أي كتاب أو كده كنت بروح أسأل المدرس عادي، ما كانش فيه أي حاجة وكان بيجاوبني عليه. وبرضو بابا وماما ليهم فضل كبير عليا وأسباب يعني النجاح اللي أنا وصلت له. أنا نفسي أطلع دكتورة أطفال وأتفوق في مجال مدرستنا أحلى أيام عشنا فيها. أنا فاروق أشرف فاروق، وأنا في 6 ابتدائي وذاكرت وجبت 99.9. أنا اسمي طه محمد عبد اللطيف، في سنة 6 جبت 99.8. بحب مدرستي، مبسوطة إن أنا في مدرسة ضوء 2. كل بنت أو ولد عايزين يتفوقوا يذاكروا كويس يحلوا امتحانات كتير. أنا اسمي سهيلة حامد محمد، وأنا في الصف السادس الابتدائي، وأنا مجموعي 99.9. وأشكر إدارة المدرسة على مجهودها والمدرسين، وأشكر والدي ووالدتي. أنا بقى عادل محمد في الصف الثالث الإعدادي، جبت مجموع 99.5 بفضل ربنا وبفضل الإدارة والمدرسين. وأحب أوجه شكر الإدارة لمدرستي الضوء واحد، وأوجه شكر كبير لبابايا ومامتي اللي ساعدوني على النجاح دوت.
وأحب أوجه نصيحة لكل طالب عايز ينجح إنه يذاكر ويركز ويعتمد على حل امتحانات كتير ويذاكر بالورقة والقلم عشان يساعده على التركيز. حرصت إدارة مدارسنا على انتقاء كوادر تربوية ترعى الجيل وتخطط له، كما استقطبت كوكبة من المعلمين ذوي الخبرة والكفاءة في التخصصات العلمية والأدبية. مدرستنا أحلى أيام عشنا فيها، مدرستنا أحلى ذكرى كنا فيها. مدرسة الهانوفيل مدرستنا حبيبتنا وضيع علينا. مدرسة الهانوفيل. الحقيقة كانت في فترة من الفترات سيادة المحافظ جه قال لك ما شاء الله الضوئي مدرسة الضوئي طلع أوي اسكندرية رغم عجمي، يعني هو وجهة نظره إن العجمي على منطقة شعبية. قلت له يا فندم لا، العجمي على منطقة شعبية بس في ما شاء الله أمهات مثقفة على أعلى مستوى ازاي بتربي الاولاد على التفوق، ازاي بتزرع فيهم التفوق. طبعا مش هقول الامهات بس، بفضل طبعا الابهات. وانا بشكر كل الساده المدرسين اللي عندنا، هيطلعوا اجيال جميله قوي طب وهندسه. وانا فرحان جدا بالمنظومه الجميله بتاعت منظومه الضوئي اللي انا جزء منها، وبشكر كل من ساهم في هذا النجاح. أنا الطالب مؤمن السيد رمضان في مدرسة الهانوفيل الخاصة في الصف الثالث الإعدادي. جبت في الترم الأول 149.5 وده بفضل حاجات كتيرة جدا أولهم ربنا. وكمان كانت في تحفيز كبير جدا من المدرسة ومن مذاكرتي ومن مامتي وبابايا طبعا. وطبعا ده فضل تقربي من ربنا برضو، ده كان سبب من أسباب تفوقي، وعدم الغياب برضو كان سبب من أسباب تفوقي، وحل كم اختبارات كتيرة وكذا كتاب. أنا طبعا بحب مدرستي جدا، وهي دي برضو كانت سبب من أسباب تفوقي برضو، إن هي كانت مخليانا هنا دايما عن أي درس بره أو أي درس خصوصي. وانا ان شاء الله بتمنى ان انا اكون دكتور وادخل كليه الطب، وده طبعا امنيه مامتي الوحيده ان انا ابقى دكتور اطفال علشان الاطفال احباب الله وابقى متقرب دايما من ربنا. انا اسمي روان احمد امين في مدرسه الضوئي، وجايبه 99.5 بفضل ربنا، واداني اعلم ام واب في الدنيا وساعدوني جدا في المذاكره، واحب اشكر اداره المدرسه والمدرسين على كل مجهوداتهم معايا. أنا اسمي منار نصر، أنا في مدرسة الهانوفيل الخاصة، جبت 149.5 من 150 في تالتة إعدادي. طبعا التفوق ده كان ليه أسباب كتير جدا، منها أول حاجة إدارة المدرسة، هي كانت بتوفر لنا كل حاجة إن إحنا نيجي نحب المدرسة ونحضر المراجعات اللي بيعملوها لنا قبل الامتحان. أنا اسمي سراح سليم محمد في مدرسة الهانوفيل الخاصة، جايبة 149 من 150. الحمد لله ده طبعا بسبب ربنا الحمد لله. ثانيا بسبب إدارة المدرسة ساعدتني كتير، وبسبب المراجعات وكانوا مساعدونا، واي سؤال كان بيقف معانا كان بيوريني المستر وهو يحطولي عشان ما يقفش معايا في الامتحان. طبعا كل ده بفضل إدارة المدرسة والمدرسين وفضل ماما وبابا، كانوا بيساعدوني كمان ويختاروا كل حاجة أنا عايزاها. أنا اسمي سيد شاكر، أنا من مدرسة الهانوفيل، جايبة 149. الحمد لله ده بفضل ربنا وبفضل المدرسة وبفضل المدرسين. أنا كنت بحل امتحانات كتير وده اللي ساعدني يعني، والأسئلة كانت بتقف معايا كنت بسأل عنها المدرسين. أنا الشريف خالد إبراهيم تالتة إعدادي، جبت 99.3 وسبب نجاحي بجد المدرسة بتاعت الضوئي وإدارة المدرسة وتعب أبويا وأمي وتعب المدرسين، وحل كنت بحل امتحانات كنت بذاكر كتير. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي محمد محمود، أنا طالب في مدرسة الهانوفيل الخاصة الضوئي 2، ومجموعي 99.3، وانا الحمد لله جبت المجموع ده بفضل اداره المدرسه ومدرسين المدرسه الافاضل، وكل ده بفضل طبعا تشجيع امي وابويا. وانا بنصح كمان اي طالب عايز يتفوق، عايز يجيب مجموع كويس، اول حاجه انصحه بيها بعدم الغياب، تاني حاجه حل امتحانات كتير عشان دي اللي بتخلي الواحد يتفوق، وتالت حاجه رضا ابوهم وفضل المدرسين بتوعهم. انا طالبه مريم حسين عبد العال في الصف الثالث الاعدادي، مجموعي 99.4. سبب تفوقي إدارة مدرستي ومدرسين الأفاضل، وبنصح كل طالبة بأنها تحل تدريبات كتاب المدرسة، وبنصحها بعدم الغياب. وبشكر ماما وبابا جدا لأنهم السبب في تفوقي ووفروا لي كل احتياجاتي، بشكرهم جدا.
يعني ايه امراض تعليميه؟ يعني ساعات في طالبه او طالب المرض التعليمي بتاعه الخط، فيبدا افهمه الحروف اللي عندك اللي قليله فيها، اللي انت خطك فيه وحش، فبحاول اطور من اداء الخط. في بعض كمان امراض تعليميه اخرى زي التركيز، لان نسبه تطور الوسائل الترفيه في الفتره دي خلى الطالب او الطالبه تركيزها قليل، فابدا افهمها يعني ايه تركيز. التركيز ده يعتبر 90% من قوه الطالب او الطالبه، لان بعد كده لو ركز صح سواء في اليوم الدراسي او لما يروح البيت هيبدا يحل امتحانات كتير، وبالتالي كم الامتحانات دي ما شاء الله بتثبت المعلومه مره ثانيه. يعد ولي الأمر شريكا في النجاح وصناعة القرار من خلال التواصل الدائم بين الإدارة وولي الأمر، من خلال مجالس الآباء ومواقع التواصل الاجتماعي التي حرصت المدارس على تفعيلها، مما يعد ركيزة أساسية في بناء المجتمع المدرسي. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا اسمي مستر محمد محمود، مدرس دراسات اجتماعية في مدرسة الهنوفيل الخاصة الضوئي. بحب أهني كل طالب في ثالثة إعدادي على النتيجة والمجهود الكبير اللي بفضل إدارة المدرسة وبفضل جميع المدرسين في جميع المواد، وبنقول لهم إن المدرسة بذلت مجهود كبير السنة دي بالذات عشان على مستوى الامتحانات اللي حليناها، وعلى مستوى المجهود الكبير والمتابعة اليومية المستمرة للطلبة، وحضور طبعا الطلبة المستمر. كل ده بفضل توجيهات الإدارة، توجيهات المسؤولين الموجودين عندنا في المدرسة. وأنا كمدرس بقالي 9 سنين في المدرسة بصراحة ما غبتش، وأحلى حاجة في المدرسة هنا النظام والانضباط في المواعيد والمتابعة المستمرة وتشجيع الطلبة، وده سر النجاح. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا مستر أحمد السيد، مدرس علوم مدرسة الهنوفيل الخاصة. طبعا اللي اتحقق من إنجاز في الشهادة العادية بحصول أكتر من 3-4 طلاب على الدرجة النهائية 150 ده طبعا بفضل ربنا عز وجل وإدارة المدرسة ووجود طبعا المدرسين الأكفاء اللي اشتغلوا معاهم، وبنتمنى لهم طبعا دوام التفوق والنجاح وتحقيق المزيد طبعا من التفوق في الترم الثاني عشان ننال الرضا بإذن الله. ونقول ألف مبروك لإدارة المدرسة والمدرسين وأولياء الأمور ودوام التفوق والنجاح إن شاء الله. برضه ما نقدرش نقول والله ما هننسى.